طلعات الطيران وقصف المدن والقرى في كافة أنحاء القطر العربي السوري. في منطقة إدلب اليوم بدأ التركيز على المراكز الاقتصادية، محطات الوقود والأفران، حيث قام بارتكاب مجزرة في مدينة الأتارب، والناس مصطفون لشراء الخبز من أحد الأفران. قام بقصف الناس الواقفين أمام الفرن، مما أدى لاستشهاد العشرات منهم، حوالي 12 واحد، وعدد كبير من الجرحى تم نقلهم إلى المشافي الميدانية. على فكرة موضوع استهداف المخابز، الحقيقة هذا الأسلوب عرف في البوسنة وارتكبت مجازر أمام مخابز. برأيك هذا القصف للمخابز مقصود في حد ذاته بشكل محدد؟ أخي العزيز، هم المقصود من قصف المخابز هو أو إكراه الناس الثوار بأن يقفوا معه ضد الثوار، ولكن لن يفلحوا بهذا الأسلوب. والناس هم أهلنا، وكلما سقط منهم شهيد يزغردون ويحيون الجيش الحر وفصائل الثوار. نحن هذا الأسلوب لا يثني من عزيمتنا قطعا. سنواصل أعمال القتالية حتى يتم تحرير جميع أجزاء القطر من هذا النظام وعصاباته المجرمة. سيد لبطيش، أشرت إلى أن الأهالي يزغردون. ألا توجد بعض العائلات والناس الذين ربما يعتقدون بأن وجود الجيش الحر بينهم هو السبب فيما يلحق بهم من أضرار ومن قتل ومن موت؟ هم أصبح لديهم قناعة، الإخوة المواطنين أصبح لديهم قناعة أنهم مستهدفون. العدو حاليا النظام يدمر من يشترك ومن لا يشترك، ولا تخلو قرية في القطر من جنوبها إلى شمالها ومن غربها إلى شرقها إلا تعرضت للدمار بالقصف بالمدفعية والطيران. شكرا جزيلا لك العميد الركن مثقال لبطيش، عضو حجة بأن الثوار. تفضل. أهلا وسهلا. تفضل أكمل الفكرة. تفضل. أهلا وسهلا بك. شكرا لك العميد الركن مثقال لبطيش، عضو القيادة العامة للمجالس الثورية والعسكرية، كنت معنا من إدلب.